الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندنا في قناتنا. فيديو جديد أتمنى أن ينال إعجابكم. كما تشاهدون في الصورة، ما زلت أتحدث عن طرق زراعة الفول. وبعد عملية الإنبات كما قلت في الفيديو السابق، نقوم بعملية الحرث بالمحراث، وذلك لإزالة الأعشاب التي تكون في الفول. وتتم عملية الحرث هنا بمحراث عصري كما تشاهدون في الصورة، ويقوم بإزالة الأعشاب. وأقوم بعملية الذهاب والإياب بين الخطوط المتوازية كما تشاهدون في الصورة. إنها عملية بسيطة وغير مكلفة كما تشاهدون، وهذه هي العملية الحرث. للإشارة، فإن بعد عملية الحرث نقوم بعملية رش المبيدات، وذلك لمحاربة الحشرات والفطريات التي تهاجم نبتة الفول كما تشاهدون. وفي الأخير، أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تبخلوا علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. وإلى فيديو لاحق إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.